مرحبا صبايا، اهلا وسهلا فيكم من مطبخ كنتي. وانا اليوم رح نحضر pepper steak وحابة افرجيكم طريقة تحضيرها. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، بتمنى تعملوا لنا like وما تنسوا الاشتراك بالقناة. عنا هون فطر تقريبا عندي انا وقية، رح اقطعهم بهذا الشكل. وهاي البفتيك عنا هون كيلو بفتيك عم بقليهم على مراحل بشوية زيت نباتي وشقفة زبدة، واكيد فيكم ترشوا عليهم بهار ستيك. هلا انا ما عندي، ما موجود، رح احط لهم ملح وفلفل اسود. هلا بعد ما قليتهم رح شيلهم ورح اعمل المرحلة الثانية. حطهم على جنب. وهاي كمية البفتيك صاروا جاهزين. هلا رح ضيف شقفة زبدة ورح اضيف الفطر ونقليهم بنفس المقلة. بعد ما استوى الفطر رح ارجع اضيف البفتيك عليهم. هلا رح عندي علبتين قشطة رح نفتحهم. بقلب علبة القشطة، كل علبة قشطة بدها علبة مي، يعني هون رح نضيف علبتين من المي. وهلا بعد ما سلقنا البطاطا وقشرناهم رح نضيف عليهم زبدة، وعنا حليب سائل رح نضيف عليهم شوي. هي هاي الأكلة أكتر شي حسيت بتاكل زبدة وبتطلع يعني كتير طيبة. ورشة فلفل أسود، هذا الفلفل اختياري. وهاي اكلتنا صبايا لليوم صارت جاهزة، ان شاء الله تكون عجبتكم. بتمنى تعملونا like واشتراك بالقناة. بنصحكم عن جد تجربوها، كتير كتير طيبة.